دي الفتة باللحمة الضاني بالشكل الحلو ده اهي. كل سنة وانتم طيبين. شايفين؟ اتمنى الفيديو يعجب حضراتكم. الفتة المصري، فتة الأصلي، فتة الزمن الجميل. شايفين الجمال؟ يا رب الفيديو يعجب حضراتكم بطريقة سهلة وبسيطة. العيد ما يحلاش الا بالفتة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. يا رب تكونوا بخير. عيد اضحى مبارك عليكم ان شاء الله وعلى الامه الاسلاميه يا رب كلها. النهارده هعمل لكم الفته المصري الاصيله باللحمه الضاني. كده كده تاخد العقل ان شاء الله. معانا طبعا اللحمه على قد ما انت متوفره عندك، على قد ما انت عايزه يعني. ومعانا مثلا اللحمه اهيت، ومعانا للشوربه معانا بصله وجزره وطماطمايه. دي بس ايه المقادير للشوربه، لان الفته هتمر بمراحل بسيطه بس حلوه يعني ان شاء الله. تستاهل بقكم بعد كده. يا رب تجربوها. هنبدا اول مرحله منها اللي هي سلق اللحمه طبعا. ومعانا مقادير اللحمه اهيت والبصل، والمقادير الشوربه البصله والجزره والطماطمايه. ومعانا طبعا الفلفل الاسمر اللي هي التوابل، ورق لورا. انا بحب الفلفل الاسمر وبس. وطبعا الملح هيبقى في الاخر. انا بشرح لكم في الاول ازاي الطريقه. هنبدا بسم الله، وهنحط الحله على البوتاجاز وهنروح نشوح اللحمه. حطينا حله على النار فيها اي ماده دهنيه يعني معلقه، وهننزل بعد ما سخنت طبعا عشان اللحمه ما تنزلش الميه بتاعتها. احنا كده هندي اللحمه صدمه. هنسمي الله وننزل باللحمه. بسم الله. بالشكل ده كده اهو. احنا كده بندي اللحمه صدمه، هنشوحها يعني بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. دي شكل اللحمه هيبقى خدت صدمه. دي الصدمه اللي انا بقول لكم عليها. هي طبعا مجهزين ميه تغلي، هننزل بيها عليها برضو. نزلت بالجزره والطماطمايه والبصله بالشكل ده كده. احنا مش هننزل بالملح دلوقتي، هنزل بورقه الغار او ورق لورا بالشكل ده اهو. لسه هننزل طبعا بالفلفل. نزلت بالماء المغليه بسم الله كده بالشكل ده كده اهي. انا ليه مش هحط الفلفل دلوقتي؟ عشان لو في ريم ولا حاجه هنشيله من على الوش، عشان لو حطينا الفلفل وشلنا الريم الفلفل هيطلع مع الريم. هي طبعا مش هتطلع ريم ان شاء الله اهي بالشكل ده بتغلي اهي، لان احنا شوحناها. هننزل بقى بالفلفل الاسمر. المرحله الثانيه للفته هتبقى عصير الطماطم والخل والثوم والكزبره الناشفه، وطبعا هيبقى معانا ملح وفلفل اسمر بس كده. هنروح بقى على البوتاجاز ونحضر الحله، ونحط فيها ماده دهنيه اللي هي سمنه او زيت او المتوفر عندكم، وهنحط الثوم عليه ونشوحه. حطيت ماده دهنيه في الحله، هنزل بالثوم
بالشكل ده كده اهو. نزلت بالثوم بالشكل ده كده اهو. بعد كده هننزل بالكزبره. نزلت بالكزبره بالشكل ده كده. انا نزلت بالخل بالشكل ده كده على الكزبره والثوم، هيغلوا غلوه. وهنزل بعصير الطماطم، وبعد كده هنتبل بالملح والفلفل بس كده، مش هنحط اي توابل تانية. انا خدت معلقتين من الدقه ديت اهمت عشان ابقى احطهم على العيش اللي هنحمصه عشان يديله طعم. هنزل بقى بعصير الطماطم بالشكل ده كده اهو. هتغلي غلوه ونحط الملح والفلفل. حطيت الملح والفلفل بالشكل ده كده، هديهم تقليبه واغطي على الحل. المرحله الثالثه من الفته هي عمايل الرز. الرز المصري انا غسلاه اهوت بالشكل الجميل ده اهو، غسلاه كذا مره. وهنحط حله على النار فيها ماده دهنيه، معلقتين زيت على مكعبين زبده بالشكل ده اهو، وهننزل بالرز عليه. بعد ما تسخنوا بالشكل ده كده هننزل بالرز بالشكل ده كده وهنقلب الرز بالشكل ده كده طبعا لحد ما يتغلى يسخن بالزبده والزيت اللي احنا حاطينه بالشكل ده كده. والمرحله الاخيره في الفته طبعا هي العيش المحمص. انا سقيت الرز بالشوربه والميه، بشوربه اللحمه والميه، وطبعا زودت شويه ملح عشان انا حطيت ميه. هنديله تقليبه ونهدي على النار. ده العيش البلدي اللي هنقطعه للفته وهنحمصه، وبشويه الثوم اللي انا شلتهم في اول الفيديو اللي هم دول كده، هنروح حاطينهم على العيش بعد ما نقطعه، وهندخله الفرن يتحمص. بعد طبعا ما يتحمص هوري لكم انا عملت اللحمه وعملت الرز وعملت الصلصه بتاعه الفته. ان شاء الله هوريكم كل حاجه وهنركبها مع بعض واوريها لكم. انا قطعت العيش اهو بالشكل ده زي ما قلت لكم، قصيته. المقص بيسهل على السكينه بالشكل ده اهو. ده الرز الفته اهو بالشكل ده اهو، شايفين حبايه من حبايه اهو. دي الصلصه، دي صلصه الفته، وده العيش اهو، ودي اللحمه اهي. هنطبق بقى الوصفه بالشكل ده كده. هنحط هنا رز، شايفين الشكل ده كده اهو. نحط كبشة شوربة بالشكل ده كده على الرز، دي الصلصة،
بالشكل ده اهي، زي ما انتوا شايفين كده. نجيب اللحمة بالشكل ده اهي، فتة اللحمة الضاني بالشكل ده اهي. احلى فتة ممكن تاكلوها. عيد سعيد عليكم يا رب. دي الفتة المصري، الفتة الأصلية. أتمنى الفيديو يعجبكم بالشكل الجميل والرائع ده اهي. كل عام وانتم طيبين. دي الفتة باللحمة الضاني بالشكل الحلو ده اهي. كل سنة وانتم طيبين. شايفين؟ أتمنى الفيديو يعجب حضراتكم. الفتة المصري، فتة الأصلي، فتة الزمن الجميل. شايفين الجمال؟ يا رب الفيديو يعجب حضراتكم بطريقة سهلة وبسيطة. العيد ما يحلاش إلا بالفتة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.